السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى تكونوا كامل لاباس البنات، انا في نعمة والحمد لله. نبداو هنايا عندنا هنايا راح ندير معاكم الخلطة تاع الكريستو. هنايا بزاف كيما يقولوا لي خدمت بيها وقالوا لي ديري لنا الوصفة، رايحة نديرها لكم. درت لكم قبل قلت لكم على تاع السياق، وهذه تاع اللي كيما يقولوا نحكوا بها ال plaque chauffante، ال potager، البيبان تاع ال potager، تغسلوا بها حوايج كيما يقولوا تاع زجاج تاع الومنيوم. مهم تخدموا بها قداه حاجة، même حاجة تاع حديد درت لكم هذا كيما نقولوا حنايا صديد ولا صدا راح تطلع بها. نبداو هنايا بالمقادير. هنايا عندي حطيت 3 مغارف تاع كريستو، هاوليك كريستو تاعي انايا مخلط هنايا فيه كراكب كبار ومرحي. نحط لكم نعطي لكم هنايا التصويره تاعو. هذا هو الكريستو، ها هو هاو كيف ما هيجي، شوفوا زيما. نبداو هنايا بالمقادير. عندنا هنا نحطوا 3 مغارف تاع كريستو كبار، ها هي المغرف قد ما. عندنا هنايا نحطوا 4 كيسان تاع ماء، وعندنا هنايا نحطوا الايزيس، وعندنا هنايا نحطوا هنا مغرف برك تاع ايزيس، وهنايا نحطوا الخل، نحطوا كاس تاع خل. وعندنا حنا القرعة هذه اللي لازم نحطوا فيها، القرعة دي تكون عندها هذا كيما نقولوا به كي نروزيو بها نقدروا نخدموا. نبداو هنايا بالمقادير. الماء هنايا اللي غليناه، واش نزيدو؟ نزيدو صح الخل هو الاول، نحطو هنا كيما قلت لكم كاس تاع خل، نحلو القرعة ونصبو. شوفوا هنا كي تحطوا الخل كيفاه يتفاعل معاكم، شوفوا زين. خلطوا. انا ما نخدم انايا في طاس، عندي طاس كبير ما لقيتش طاس اللي ما نخدم فيه، راح نخدم معاكم في هادي برك. خلطوه هنايا هاو درك يذوب معانا. نزيدو هنايا هنا الايزيس، انا نحط كيما يقولوا مغرف برك باه ما يجيكمش مرغوم بزاف. ها مغرف معمره تاع ايزيس. هنايا اللي عندها زيوت العطريه تحط لها زيوت العطريه، دوكا رايحين يديروا لكم الريحة تما كي تمسحوا راح يقعد الماء بتاعكم، والله لا نمسح بيه كلش، انا صدقوني نخدم به كلش، راح تقعد فيه ريحه مليحة. نزيدو هنايا نروحوا للماء. عندنا هنايا كيما قلت لكم الماء يكون غليان. هنايا كيما تبداو تخدموا بعد تغليو الماء تاعك. حطيت الكاس الاول، نزيد الثاني، نزيد الثالث. هنايا وسخون يغلي الكاس، ما قدرتش نحكمه بسخانه. هنا كما قلت لكم لازم يكون الماء تاعكم يكون غليان. هام ليكم 4 كيسان هنايا ونخلطو مليح. هنايا درك يذوب معاكم. شوفوا كان احجار هنايا كي كنت نحرك قبيل كان كاين، دركا هاو ما كانش. ها هنايا وذاب معنا. صدقوني يا البنات الخلطة دي تاع الكريستو تنفعكم ياسر، تغسلوا به même الكروانات تاعكم كيما نقولوا حنايا طلما عن تغسلوا بهم حوايج دهنيين، اي حاجة تحبوا تستعملوها تستعملوا. انا يا الكريستو صدقوني نستعملوا في حوايج بزاف، كيما الاقمصة تاع الزوج تاعي الابيض تلقاوني نحطهم فيه هكا شوية مع ما دافي ونعاود نغسلهم يطلعوا الله يبارك. شوفوا نمسح به même potager، شوفوا كيف ما يطلع معاكم. نغسل به الطراش نتاعي، ها هما نحطه في الكروانه ونغسل به، نسيق به، تما نخدم به حوايج ياسر. نروحوا دركا هنايا كي يبرد نفرغوه في القرعة ونرجع نعطيكم النتيجة. هنايا شوفوا النتيجة، هاي لكم كيف ما غسلته هنايا حكيته، ها طلع الله يبارك. دركا واش نزيد له مسحه برك، تما يقعد مضبب شوية، نعاود له مسحه برك بالواحد، مسحه بال produit هذاك تاع القزاز ويطلع الله يبارك. ها شوفوا زيما، ها غسلته هنايا، ها شوفوا يطلع الله يبارك ما شاء الله. شوفوا كيف ما. الخلطة تاعنا تاع الكريستو بعد ما وجدت هاي ليكم. هنايا بعد ما بردت خلاه، كي تبرد نفرغوها في القرعة هذه. القرعة هذه تما نقدروا نروزيو بها ونخدموا. هنايا غسلت بها ال plaque chauffante، طلع الله يبارك، دوك تشوفوا النتيجة. هذه هي التدبيره او الخلطة تاعنا لنهار اليوم. نتمنى ان شاء الله تنال اعجابكم وتجربوها باذن الله. الخطرة الجاية ان شاء الله رايحة ندير معاكم اللي تسيقوا بها، نزيد ندير معاكم اللي تغسلوا بها طراشن كيما نقولوا حنا تاع ال potager، تاع دوكا الدوائر تاع الكسرة تاع الخميره. بربي ان شاء الله نشاركها معاكم في حوايج بزاف. نتمنى ان شاء الله كيما يقولوا تعاونوني يا البنات ب j'aime وان شاء الله تعليق، ونتمنى لي تفوت من هنايا دير لي اشتراك. بربي ان شاء الله ما كيش راح تندمي كي تدخلي قناتي، فيها كل ما يخص المرأة، كل ما يخص الطبخ، ديكورات، روتينات، اي حاجة، خرجات، اي حاجة تحوسي عليها راح تلقايها في مطبخ ام زيد القلمية. وش راح نقول لكم، وما تنساوش الضغط على زر الجرس باه يصل كما يقولوا اي حاجة جديدة نحطها توصل ليكم ان شاء الله. نتلاقاو في فيديو جديد باذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.